كان البنى عامل ازاي؟ سيخ الحديد اتنقل من مكانه. عارفين يعني ايه؟ يعني ده المفروض سيخ الحديد ده بيطلع كده كده فوق كده، دليل على ان العمود اترحل. لان ده مكان فين السيخ بقى اللي هنا؟ سيخ اهو. حتى لو ده بتاع ده برضو اماكن الاسياخ اتحركت من مكانها. وطبعا زمان كانوا بيستخدموا زلطه عامله زي الزلطه الكبيره طبعا مش عايز المس اي حاجه هنا لان الدنيا هنا صعبه شويه. خرسانه هنا زلطه الخرسانه العاديه، لكن يعني هي عاشت عمرها وخلاص. لكن هو العمود ده طبعا اتفرتك. ده اتفرت. يا سلام، ده كان هيبقى فيه رمادي. يا نهار ابيض يا جدعان، ولا دهب. يا نهار ابيض، تخيلوا السيخ ده لونه رمادي. يعني الخرسانه كفرت والله وانفجرت، والسقف انبعج وكله، والسيخ رمادي. واحنا اللي بنبنيه من 16 سنه و15 سنه بيصدي. شكرا يا ابني والله. يعني ده كتر خيره كده. شكرا.